واسيبهم بقى ينزلوا الميه بتاعتهم كده على الهادي، وبعدين ازود لهم الميه واسيبهم يتسلقوا براحتهم. هنقلها على النار دي عشان هعمل هنا بقى الصلصه بتاعت الفته. هنزل بقى بالحله بتاعت الصلصه، انا حاطه فيها شويه زيت، هضيف لها شويه زيت كمان، شويه زيت كمان. عايزه اقول لكم ان انا مفكره ان هو بيصور من ساعتها، وعملت الصلصه وطلع ما بيصورش. فانا عملت الصلصه بقى ازاي. جبت معلقه كبيره من الثوم المفروم، ومعلقه صغيره من الكمون، ومعلقه صغيره من الكزبره، وشوحتهم مع بعض في شويه زيت، وبعدين نزلت بالطماطم، ونزلت بمعلقه صغيره من السكر. وهنقل بقى دي، هنقل دي على العين دي هنا، سيبها تتسبك بقى براحتها. استنى نشوف اللحمه بتاعتنا. خلاص اللحمه غيرت لونها اهي. هبدا ان انا اضيف لها الميه بقى دلوقتي، واسيبها برضو تستوي براحتها بقى. الحله هنا بقى اللي انا اعمل فيها الرز. انزل بالرز. بصوا انا في الفته بحط كمون وكزبره في كل حاجه، بحط في الرز، وبحط في الصلصه، وبحط في الشوربه اللي هتتحط على الرز. هحط نص معلقه بس، نص معلقه صغيره. هحط نص معلقه صغيره كمون برضو، ممكن اكتر شويه في الكمون. وهحط رشه فلفل اسود. انا هسقي الرز اصلا شوربه. عايزه اقول لكم ان الفته اللي انا بعملها بجد خطيره، مش عشان انا اللي بعملها بس، بجد اي حد بيدوقها بيقول عليها خطيره. فجربوها بطريقتي وان شاء الله تعجبكم. ننزل بقى بالشوربه. بس خلاص الرز بتاعي بقى استوى، وفلفل وقمر. بصوا له بقى هنا الصلصه كمان بتاعتي جهزت خلاص.